بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. بسم الله. الحمد لله رب العالمين والعافية للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى كل ملائكته. اللهم اصلح حكمنا
وأنت لنا إمام ورحمة اللهم ذكرنا مما نسينا وعلمنا مما جهلنا وارزقنا تلاوة قرآن الليل والنهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. هو بلا يعلم لا حكم القرآن والأحكام وكالبان قرآن كالبان العلماء والمسلم والقرآن آمين يا محمود الكريم عليه السلام آمين كل الصحابة الكرام والصحابيات والمسلمين لا كل صداقة الكرام jadi sawabin alhamdulillah ingat bersuatu مشايخ الأعلام مشايخ الفتوى الفرقان وطرق بالخصوص حادثة محمد سالم والد الشيخ والدين كتبان آمين آمين بالخصوص بكم برادر محمد حميد شيخ فرقان إن شاء الله لا يوجد مبارك ورسل مخرج الرسيب كنيسة ولا جان يقولوا كبشير وعلمات الرجل إذا نقول من الإمكانيات لا يوجد آمين يا رب آمين ممكن يجسوا الاستداء وإسلامك سوف تفاتح ولا يوجد آمين يا رب إن لا حد من سنة علمات الراسية كان لا يوجد سوف تفاتح من الإمكانيات إلى هذا يوجد الكندل إن شاء الله آمين يا رب تعالى سيدعي برادر مكان يوجد فاشل خالقا خبرا معروف آمين يا رب سنة جديدة ولا مرجو بعده سلام وفاتي وقت رسول والصلاة على خاتم الرسل مغفرة الشيخ وقال من مسائل الشيخ كان مال حال الله سورة الفتوى لا حديث بين رسول العلماء لا هذه فأم الجسر بالمباركتين واشد آمين يا رب مع الحال بالمباركتين واشد رسولة الله غير بفاية تعين العمل في صحوات الفتوى آمين يا رب القرآن الكريم فاصل تعليمات بان وقاء دينك حفظ وقيادين بان وقاء بشرطهم منور وقرب آمين يا رب إلى مداخل بالله وتصابين بغرع قومي ورسول آمين يا رب ستار رضا ستار وقاء ستار محبك المسيح آمين يا رب ستار كل مبروك صلى الله عليه وسلم وبارك عشق ومحبك وتقدار المسيح آمين يا رب ومن ستار وعشق ومحبك ونبوة والسلام بان يا أهل وشكر كعدولة آمين الله بنفسك الشيطان بالسلام بشرنا بجرمنا بنفس الطريق وصابسونا قوانين يقول فقط آمين يا رب لا تلوبات عميات في الله كريم من يكون فحالة وحالة حالة مشرفين عابرين مسيحي آمين يا رب وقال على مسيحي في ذكر عيدة تقص مشاركة فرقاء ومحبتك وقدمك وقدوس لما يسوي آمين يا رب وقال على الجميع حاجتين آمين آمين يا رب آمين يا رب إلهي أنت رسولنا ورجاء أعطنا محبة ذاتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين آمين إنك على كل شيء قدير آمين صلى الله تعالى على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد جزاكم الله خير